السلام عليكم l'équipe، مرحبا بكم معنا في حلقة جديدة. اليوم كارثة، واش راهو صاري لخونا حميد اليوم؟ فاجعة اللي صرات له، اللي حيحطموه هذا الراجل هذا. اقسم بالله هذا الانسان الزوالي المسكين المغلوب عن امره راح يحطموه وراح يفسدوا له ال carrière تاعو في ال sport ولا في الحياة الزوجية ولا في الحياة الواقعية. l'essentiel اليوم خرجوا له فوطوات، تصاور تاع الزوجة تاعو، ربي يحفظها له وربي يخليها له. والمشكل انه الزوجة تاعو دايرة جلباب ودايرة نقاب، سبحان الله، انسانة متجلببة، انسانة حافظة القرآن، انسانة تصلي، حبست carrière تاع ال sport، هما مازالوا يجبدوا في تصاورها. اسمعوا يا ناس، الناس وين وصلت؟ اسمعوا، ما يحبوش الراجل اللي يغير على مرته، ما يحبوش الراجل اللي يخاف على الحرمة تاعو، اقسم بالله ما يحبوه. شوفوا خوتي وشو صاري. ما تنسوش تخلونا متابعة وخلونا like باش نجيب لكم كل يوم الجديد، وادعوا له يفرج عليه ربي في les commentaires. l'équipe كامل، اي انسان فيه ذره تاع خير في قلبه يدعي له بالخير برك، ربي يسلكها عليه وصاي. مصور مرتي دوكا l'équipe، يا بعثوا له تاع بابا من الله يسهل عليه، بابا هذاك الله يسهل. انا مش نروح له، يجيب 100 سنة ما على خلاص، اني راح نسمح فيه تاني، خلاص سمحت فيه خاوتي يفيتيوني، نحن نسمح في بابا مش يا درا داروا ال possible باش يسمح حتى في باباه، باش تعرفوا باللي الناس كي تحب تحطمك تحطمك، surtout la famille. والله ما نزيد نروح عند بابا. راك لحقتوا لي دوكا تصاور تاع مرتي، كيف تصاور تاع مرتي تبعتوهم لهذا رضا سيتي ساز ولا على واش حسبت لكم؟ واش ما ندي والو من عنده، انا قلت لكم بلي ماني ندي والو من عنده. بعثوا له يقولوا ياكل في الدواء، معليش قولوا ياكل الدواء، قولوا له يضرب لحمه، قولوا له انسان عريان voyou، بصح علاش تصاور تاع مرتي انا؟ هاي تبكي، خليتها دوكا تبكي. علاش تصاور تاع مرتي؟ وهادي اللي بعثت له تصاورها، رحنا لعرسها وعدنا تصاورها، ما حنا نقدروا نطلقوا تصاور، بصح حنا رجال ما نديروهاش. انا مرتي فحلانه لهاد الدرجه، انا الا درت هاد العفسة خلاص، يا الا نطلق تصاور تاع طفله ولا خلاص، ما انا مانيش بنادم في هاد الدنيا. علاش بعثوا له تصاور للسيد؟ يا زعما واش معناتها بعثتي له انت طفله على بالك بلي دايرة النقاب، malgré كانت ب la robe blanche ومنا ويبان شوية شاب، بصح وجا هذاك ما على باليش منا معايا في العرس، زعما شغل لازم شغل تصاور تاع طفله تاع بلي جلبابيه، وكان جات بلا نقاب ولا معليش. يا انا مرتي بالجلباب والنقاب، زعما بك حبيت نعرف زعما علاش بعثتي، علاش زعما شغل تصاور؟ معليش ناكل دواء، ندير الاخر، ندير منايا، يا ودي قولوا واش تحبوا. يا قال لي انا قالوا لي تاكل دواء، وانا ناكل دواء. اخي العزيز قال لي هما يهضروا هكذا، قال لي الله يسهل عليهم خويا، قال انا حبيت نعاون خويا منا هكذايا. انا نقول انا direct عيط لي يوسف، قلت له يوسف خويا، قلت انا نقدر نكري يوسف، راني نخدم شحال كري الجملين ثلاثة نكري، قلت انا راني قاعد في براكه باش ندي سكنه يوسف خوتي. انا من قلت له مانيش حاب حل مؤقت، تاكو فاهميني، انا حل مؤقت شغل تاع عام عامين ثلاثة. ايه هنا يحكي على القضية تاع رضا سيتي ساز، خرجت اخبار انه حيشري له، ما حيشري له لا دار لا والو خاوتي، مجرد اكاذيب وصح. يكري له عام ولا عامين، هو السيد ما تخدموش هاد العفسة تاع يكري له عام عامين ومن بعد يولي يتجرجر، يولي نفس situation. علاش؟ هو حاب الدولة تعطيه سكنه من الاخر. على بغا 5 سنين كاع ما عندي من بعد شغل ما ديت والو، انا ما قلت له ندي والو، والله قلت له ما ندي والو، هاوليك سقسوه يقول لكم. بعد شغل قال لي تصاور تاع مرتك، واش حسيتو شغل طبع لي عفسه في قلبي. من بعد جالي هذاك الصحفي امير، جالي direct ويا خو ليك شغل مولا تصاور تاع مرتي، بدا يقول لي كيفاش normal تصاور تاع مرتي، انا انسان راجل يا خلاص هكذا شغل تخبتوني هكذا. مشكل. malgré tout ما لو كان كانت civilisée ما كانتش ما ماشي بالجلباب والنقاب، تبعدو تصاور تاع مرا مزوجة، مصور مرتي دوك. خوتي روحوا شوفوا الفيديوهات اللي درتهم على حميد، شوفوهم زوج. درت واحد هضرت عليه، حذرت بالماده القانونية، اللي يسرقوا التصاور، اللي يديروا تصاور، اللي يبعثوا تصاور، ممنوع، ممنوع الاحتفاظ بالتصاور تاع الناس عندك في التليفون. هادو صور شخصية يحميهم القانون. دوكا هكا واش يديروا له هذا كون يحكموه باللي صح هو اللي بعثو؟ فيها عقوبه، يتعاقب بالسجن، يتعاقب بالغرامه، وانت من حقك تطلب التعويض، التعويض المادي، دراهم. ما عندي ما ندير بالدراهم، انا ما عندي ما ندير بالدراهم، 100 مليون مليار يعطوني المليار هذا حقك. يا السيد ما راش حاب الصوارد يا ناس، السيد راهو ها الشرف تاعو الزوجة تاعو هادي العرض تاعو يا ناس. وليتو تبيعوا العرض والشرف بالصوارد، ولا لازم يكونوا الصوارد في الشرف ولا كيف؟ حتردونا كامل طحاحنا. حتردونا كامل ماشي رجال. من حقه يخاف على التصاور تاع مرته في العرس، قال لك صوروها ولا je sais pas. هذا حقك، t'es libre يكون عندك حق. ما نديش دراهم، والله ما نديش يا خو، انا ما نديش دراهم يا خو. يديروا لهم واش دار يا خو، يحسوا واش حسيت، واش راني نحس انا دوكا في قلبي. حس هذا اللي دار هاد العفسه. نسمح على كلش، والله العلي العظيم. كان جاو فوق الباب، فوق الترنيت الحجر، وكان والله يا خو كان داروا كلش يا خو. اداو لي ولادي، اداو لي. علاش؟ شغل المرادي مسكين، شغل هاد الدرجه، شغل تصاور يا خو، شغل وزيد شغل رضا سيتي. زعما علاش؟ على ماذا تدل؟ زعما كي بعثتي له تصويرات تاع هذا الانسان مع مرتو ب la robe blanche، واش حبيت نعرف؟ فعلاش يا خو؟ واش من شغل؟ واش من فايده زعما يا حميد، حبوا ياذوك وما قدروش، وما يقدروش باذن الله، parce que الشعب معاك، الشعب حبك والشعب هو نسيتهم يا خو. شوف، ما نكذبش عليك، صباح ربي انا قلت normal عادي، نسيت كلش. والله غير انت رحت نطرينيت جيت، والله غير نسيت كلش، عادي، مش نهبط كاع. بصح يا خو بهادي حسيتهم شغل، حسيتهم شغل انتصروا، شغل خلاص يا خو، شغل ما عندكش من حد تزيد تتعمق يا خو، راه غاشي بزاف يا خو. ما تقدرش يا اخي، ما تقدرش. اسمع، ما تقدرش. ينتصروش. غاشي بزاف، غاشي غاشي فوق اللازم يا خو. ما تقدر، ما نقدرش وحدي يا خو. من والله ما وقتاش نقدر. من وقتاش الباطل ينتصر؟ نضر بزاف السيد، اقسم بالله. دعوا له في les commentaires l'équipe، من فضلكم كثروا له الادعيه، parce que الدعاء يغير القدر من الاخر. jamais ينتصر. دوك تجيهم الندامة وتجيهم الخوف. شكي رانا نهضروا ونديروا les vidéos، دوك تندم هذيك اللي بعثت تصاور رضا سيتي 16 faux compte، تندم وتجيها الخوف، تجيها الخوف، تجيها الرعب. واحد ما يهبط لك راسك. اللي دالك تصاور تاع الزوجة وبعثهم، نتحداه انه كش ما يدير بهم. دوك يسمع هاد الهضرة يخاف ويتكاكا، مستحيل. ماشي زعما تصاور هما، زعما شغل هي كانت ب la robe blanche، بصح انا والحفصه شغل اللي حيرتني، شغل malgré كانت ب la robe blanche، شغل كنت انا وياها وهي صورتنا، وشغل وجهها كان يبان وهي بالجلباب والنقاب، كان شوية شعرها خارج. بصح شغل علاش malgré بالنقاب، علاش اخويا اي بالنقاب، علاش بعتيهم لرضا؟ شغل واش من زعما عفسه؟ دوك رضا سيتي 16 معليش، malgré بالك حب يعاوني، علاش زعما شغل بعتوا له بلي انا يا زعما نتعاطى المخدرات ولا ضربت لحمي ولا انا انسان عيان؟ شغل معليش، انا بيني وبينكم، بصح المراة علاش يا خو؟ المراة شغل بعيد عليهم، راك فاهم؟ حميد، حميد، تعرف خير من ربي سبحانه، تعرف خير من ربي سبحانه حميد. كي ندير دوك؟ انا بعتها لدارهم ولا تروح تهنى. حميد، حميد. هكا انا واش راني نحس؟ راني نحس بلي انا شغل نجرجر في بنت الناس، فاهم؟ بنت خلاص دوك هكا شغل انا غادتني دوك شغل عيب. بنت الناس، انت كي راك تهضر déjà راك حامي بنت الناس. لو كان سكت وكوفت روحك التما لك تجرجر بنت. انت كي راك تهضر وتبين باللي كاين ناس وما غاضب، راك تهضر عن غضب، هنا راك تبين باللي صح تحب الطفلة وصح راك معاها. انت انسان راجل، ديتها في الحلال، انت ما رحتش للطريق الحرام، ولا انت تزوجت بها شرعا عند ربي وعند القانون، راك فاهم؟ تسمى افتخر، طلع راسك خويا، ما تهبطش راسك. حميد، تعرف خير من ربي سبحانه في القران، في سورة البقره. واش قال سورة البقره؟ مرضى القلوب شريكي. المرض وين؟ في القلب، ماشي زعما قلبه مريض يا اخو، قلبهم مريض. انت باش تبعت تصاور مرت حامد الرضا سيتي 16، علاش خويا؟ بعتوهم له ب faux compte، un faux compte فتحته وبعثت له تصاور تاع خونا حامد تاع مرته، علاش؟ المريض في قلبك انت ولا انت مريضه في قلبك، علاش السيد زوالي؟ جيت نهار بعثت لنا تصاور، نهار بعثت لنا تصاور، المراة عاودت طلعت باش واش وين بعثت لها سناب، انا خاطيني ذا سناب، طلعت بعثت لها لقاتهم، لقات دارت capture باللي هذيك الانسانة هي اللي صورتنا وهي اللي بعثت لنا. تسمى هي تقول لي من بعد التصاور ويجيبوهم كامل، يجيبوهم حميد. كامل يشوفوا. حميد. خلاص يا اخو، الا لحقوا لي التصاور يعني خاوتنا، لا الا خلاص انا كدا ماني حنقول لكم والو. يفروها اللهم بارك، ما مش حيفروها اللي حيجي ليا. c'est باش دوكا كان نهضر معاكم انا، هذا هو حميد، هذا هو حميد اللي اقصى في انواع بالك ما خلاص. حميد كي يكون في calme هكذا، تسمى هكذا راني في ما نقدرش نقول لك. انا اللي كي تشوفوني نخرج في القون تعرفوا بلي راني مليح، راني نخرج، راني نديكاجي. بصح علاش شفتوني calme هكذايا واني شايد و normal وعادي ونقول لك عادي منا، راني في بالك ما نقدرش نقول لك امير، شغل خلاص يا اخو شغل. وش وريت لك مقبله في الطابله كي كنا قاعدين؟ وش وريت لك في التليفون؟ قلت لك هاي لك شكوى اونلاين، قلت لك ولا ما قلتلكش؟ حميد، وريت لك شكوى اونلاين، قلت لك دوك تشكي sur place، تشكي نعمرو اسمك لقبك. نكتبوا اسماء هي. لا راك شاك، انت راك شاك، هي اكتب اسماء، انا راني هي صورتنا وكاين كي بعثت لنا تصاور، قالت لها بعثي لي تصاوري، بعثتهم منها ولات نفس هي صوراتك، هي تتحمل المسؤولية القانونية تاع الصور ديالك. ما من حق اي واحد قانونيا يخرج تصاور وخد اخر ولا يبعثهم في الخاص لوخد اخر، ممنوع. انا نصورك ونبعثهم، تصاور عرس هذه تصاور حرمه. انت حامد يا اخي تشكي خويا، وريت لك كيفاش نديرو تشكي. نشكي باين. راني معاك خويا، واتساب ومن بعد واتساب، هذه ماشي هضره تاع live. نشكي غدوه، الخميس غدوه نشكي غدوه، c'est bon خلاص. تحب تشكي دوكا en ligne، شكي en ligne دوكا، علاش حتى الغدوه؟ كاين en ligne خويا. راني حاب شغل غدوه توصل، شغل هذه توصل خلاص، فهمني؟ انا وقف مع اخوك يا اخو الله يحفظك. حوس يشكي بيهم، باينة من حقه. سبحان الله، تردونا حنا دايوتين ولا كيفاش خاوتي؟ سبحان الله، هذا العرض تاعو يا ناس، خافوا ربي يا ناس. لو وصلكم هذا الفيديو خافوا ربي يا ناس، راهي كاينه الموت. ما تلعبوش بالشرف، بالعرض، بالنساء الرجال يا ناس، ما تلعبوش بيهم. ماشي هاد الحاجة اللي يلعبوا بها الناس. ايوا راح تهبلونا ولا كيفاش؟ لا اله الا الله محمد رسول الله. بيكا بعتوا الكارولين، بعتوا للفاسقات هادو كاع، وانا ربي ينصرني. انا نروح للائمه، نلجا للائمة ونلجا للاخوة ان شاء الله. انا صحابي الاخوة ونعتز بالاخوة ونموت على الاخوه، وربي ان شاء الله يوفقني ونلتزم اشد الالتزام. هذه انا مرتي متجلببه ومتنقبه، محافظة على صلواتها والحمد لله يا ربي، ما نقصتوا منها والو. والله تطلقوا تصاورها في ال sport، كي كانت في ال sport تطلقوا تصاورها مرتي، وصبرت معايا وربي يحفظها وندير لها اشفى، والدنيا صغيره. انا قلتها لكم، مرتي ما نقص منها. على كي تشوفوا واحد راجل تبغوا تردوه ديوت بالسيف، علاه ما رشقتلكمش كي راه غاير على مرته؟ ça fait plaisir، الراجل هذا هو يغير على مرته وعلى عرضه، وما كاش اللي يشوف له مرته. السيد راه يقول لكم انا مرتي متجلبيبه، وما راهي ناشد حتى في انسان، راهي ناشد في الائمة والاخوه. السيد راه ملتجئ الى ربي سبحانه. ريبيكا شدخلك؟ ما عجباتكش تي وكارولين؟ راكم باغيين السيد تشوفوه ديوت بالسيف. ما عجبتكمش كي راه يهضر على مرته كيما كرة دايه النيف، والله ال live طالع له كيما قال لك 78 الف. ما رشقتلكمش نتوما؟ على بالي بلي حكمتكم الحكة، انا نعرف بلي انتي دربوكه نيشان، كي تشوفي واحد راجل كيما هكا ما تبغيش، تغيدك عمرك. نقول لك علاه تغيدك، خاطش انت ما عندكش واحد يهضر عليك كيما هاك ويقول لك مرتي ويغير عليك وما يبغيكش تباني في les réseaux. امور واضحة وضوح الشمس. على بالك شكون هو اللي ما يبغيش مرته تبان في les réseaux؟ شكون هو في ميزك؟ انسان راجل كيما حميد. je tire mon chapeau صاحبي، استعرب بيك، والشعب الجزائري كاع راه معاك. وهذا ما راهش يستعطف فينا، هذا راه غايضه تاع عمره على المنكر اللي راه صاري، اللي راهم دايرينه فيه فاميلته. صاي، هذا ما راهش يستعطف فينا. ريبيكا وكارولين، هذا يغير على مرته، تي على بالي بلي ما عندكش لي غير عليك نيشان، et normal، c'est pas donné à tout le monde. ان شاء الله تبري، بصح plus tard. نتمنى لك ان شاء الله تبري، بصح ما تبريش عوجه. واعر الراجل، قلت لك واعر الراجل يعيش في بلادنا. l'équipe، الراجل درك يحوسوا يطحنوا، يحوسوا يدي. لا اله الا الله. ما تنسوش تخلونا like، subscribe، نتلاقوا في another video حيكون فيها جديد قوه، et ciao.